السلام عليكم حباباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. راني عاودت وليت لكم وجبت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي نال اعجابكم. كما راكم تشوفوا راح ندير معكم اليوم تشخشوخه للمولد النبوي الشريف. ان شاء الله يا ربي يجوز علينا بالصحة والهنا، ونقول لكم كامل صحة مولودكم. ربي يهنيكم ان شاء الله كامل ويفرحكم كامل ان شاء الله. كما شفتوا في العنوان راح ندير معكم هنايا مشروع للتشخشوخه، مشروع مربح للتشخشوخه. ان شاء الله يا ربي تبعوا la vidéo. اللي دخلوا عندي جديد كامل نقول لكم كامل مرحبا بكم. ان شاء الله يا ربي تعجبكم قناتي وتدعموني وتفرحوني باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. نروحوا نجوزوا لطريقه التحضير تاع التشخشوخه تاعنا. كما راكم تشوفوا هنايا راح ندير كمية كبيرة، قلت نشاركها معاكم باش تدوا افكار، اللي حبت تديها كافكار، اللي حبت تدي هكا باش دير مشروع بزاف مليح هذا المشروع وبزاف هايل. هنايا راني عندي هنايا 6 كيلو تاع السميد، عندي 6 كيلو سميد، وعندي 3 كيلو فارينه، وعندي 3 كيلو فارينه كما راكم تشوفوا. وهنا ثاني عندي الملح على حسب الذوق. شوفوا كيفاش درت انايا، درت هكايا. كما غنقول لكم انا دائما الملح عيني هي ميزاني، هكا كما راكم تشوفوا هكايا. دوك نروح نبدا نطم في هذاك السميد تاعي هكايا، نفرغ الماء ونطمو غير بالعقل بالعقل كما راكم تشوفوا. انايا الجفنه تاعي بزاف صغيرة، لقيت هكايا شوية صعوبات، لقيت شوية صعوبات كما راكم تشوفوا هكايا. راني نطم فيه هكا غير بالعقل بالعقل بالعقل. طموه غير بالعقل، بلاكو يديكم، بلاكو هكايا تجروه ولا طموه غير هكا بالعقل. واللي تخاف دير بكمية هكايا صغيرة، دير غير بشوية بشوية. تقدري ديري غير بزوج كيلو بزوج كيلو، ولا تقدري ديري غير ب3 كيلو ب3 كيلو، كل واحد وكيفاش يفضل انه يدير. هنايا انا راني كما قلت لكم درت حوالي هنايا 9 كيلو، 9 كيلو تاع بين خليط سميد وفارينه. الفارينه على حساب الفارينه انايا درت صافي كي كيلتها طاحت لي سوا سوا 3 كيلو، parce que كل كيلو هكا بحفنه، كل كيلو هكا بحفنه صافي. كل 2 كيلو بال bol تاع الشوربة هذا كي كيلتها تاع ال bol تاع الشوربة لقيتها طاحت لي سوا سوا 3 كيلو. هنايا كيما راكم تشوفوا راني عجنتها كامل، راني طميتها كامل كيما راكم تشوفوا. وهنا راح نقسمها على زوج، ونقسمها هكا على زوج ونبدا ندلك فيها ونعطي لها ما نخليهاش تريح لي، ما نخليهاش تريح لي. حبيت اني هكا ندلكها شوية هكايا، هاي اللي كيما راكم تشوفوا. بديت ندلك فيها هكايا غير بشوية بشوية، وعطيت لها كامل الماء اللي تحتاجو، بلاكو برك الماء. راني نشمخ غير هكا في يدي وراني ندلك، نشمخ في يدي وندلك، نشمخ في يدي وندلك، باش ما تجراليش هذيك العجينة بزاف وما تيبسوهاش بزاف هذيك العجينة، باش تساعدكم في الخدمة تاعها. هاي اللي كيما راكم تشوفوا هكا راني نعجن فيها حتى نعطي لها كامل الكمية تاع الماء تاعها، باش كي نجي نخدم بلا ما نعاود نعجنها، نعاود نخدمها ونعاود نواسيها باش ما تشدليش الوقت بزاف. كي نجي نخدم لازم غير نطمها برك غير هكا شوية ونبدا نقرص فيها باش نخدم direct. هكا كيما راكم تشوفوا. خلاص يعني كمية تاع الماء تاعها خلاص. هنا راح نديرها داخل ال sachet، هذيك ال sachet ثاني شمختها داخل الماء باش ما تلصقليش، باش يعني ما تلصقليش داخل ال sachet. وهاي اللي كيما راكم تشوفوا راني درتها ونخليها تريح لي حتى كملت كامل شغلي، عاودت وليت ليها. هاي لك يعني بعد ما كملت شغلي كامل عاودت وليت ليها كما راكم تشوفوا. العجينة الاولى كنت يعني خلاص خدمتها وعجنتها كامل، هذه العجينة الثانية يعني الطريقة تاعي انا درتها على طريقه الامهات تاعنا، ربي يحفظهم ويخليهم لنا يعني تاج فوق ريساننا، ربي يحفظ لكم كامل الامهات تاعكم. درتها انا على طريقه تاع زمان، ما درتهاش يعني كيما تاع دوكا. راهم بزاف الاضافات، كاين اللي يضيف حتى في العجينة ويضيف لها الخل، كاين بزاف اللي يعني بزاف اللي بدعوا فيها. انا هاي اللي درتها على طريقه تاع الزمان، على طريقه كما قلت لكم، على طريقه جدادنا وامهات تاعنا. هاي اللي يعني خرجت لي، يعني خرجت لي ما شاء الله. وكاين بزاف ثاني اللي يقول لك النوعية تاع السميد ماشي مليح، كما قلت لكم كاين بزاف اللي يقولوا النوعية تاع السميد يعني تلعب دور والاخر صح تلعب دور، même يعني كما تعرفوا يعني صح ثاني النوعية تاع السميد تلعب دور، بصح يعني ماشي زعما النوعية لازم المليحه والغاليه. وكما نعرفوا دوكا يعني السميد راهو كامل غلا، و surtout في هاد الفترة ما كاش السميد وما كاش يعني وين خدمت انايا ما لقيتش السميد المليح، صافي وليت شريت العادي برك وخدمته كيما تاع بكري، والحمد لله صدق لي وخرج لي شباب، وخرج لي يعني خرجت لي الورقة تاعي ما شاء الله، خرجت لي بزاف هايلة. وهنا ثاني بعد ما سقمتها كامل كيما راكم تشوفوا العجينة تاعي راهي دارت لي النبولات هكايا، ويعني باينة باللي العجينة عجنتها مليح وخدمتها مليح وخدمتها يعني بزاف مليح. هنايا راني بديت نقرص هكا فيها، يعني نغطس هكا يدي في الزيت ونبدا نواسي فيها هكا كيما راكم تشوفوا. هاني يعني سقمتهم كامل les boulettes تاوعي، درتهم كامل هكا كريات كيما راكم تشوفوا، وسقمتهم كامل. اعتذر هكا كيما راكم تشوفوا. بعد يعني ما وسيتهم كامل هكا فوق الطابلة، ويعني قرصتهم هكا كامل خبيز قرايسات ولا كل واحد وكيفاش يقول يهدرها لها يقولوها. هنايا بعد ما راني بديت نفتح فيهم هكا كيما راكم تشوفوا، شوفوا العجينة يعني بزاف هايلة ومليحه. شوفوا كيفاش راهي تجبد لي هذاك السميد، شوفوا هاي ليك. وانا راح ثاني نزيد نعاود ندير لكم حبه deuxième باش تشوفوها كيفاش جاتني. وهاي ليك ثاني بعد يعني ما راني نفتح في ال deuxième كيما راكم تشوفوا راني نطيب، يعني ما قدرتش نوري لكم كيفاش، حبيت نوري لكم كيفاش نرفد يعني الورقة ونديرها داخل الطاجين، mais ما قدرتش. حتى هنايا كانوا يعني ولادي ما كاشهم ثاني، كانوا يقراو. هاي ليك يعني بعد ما طيبت الورقة الاولى وراني درت الورقة الثانية. يعني ماشي لازم تجيكم مدورة، parce que انا هذه راح نفتتها على بها ما درتهاش مدورة هكا كيما راكم تشوفوا. بعد ما طيبتهم كامل شوفوا كيفاش طيبتهم كامل ودرتهم هنايا يعني في الجفنه تاعي يريحوا لي شوية، ومن بعد حتى الغدوه من داك باش قدرت يعني نعاود نفتتها. ويعني بعد ما كملتها هكا كامل وليت كملت كامل شغلي. راكم تعرفوا يعني وحده كي تكون وحدها مع الفطور مع الدراري ومع صافي حتى الغدوه من داك باش نضت ليها مع الصباح تربي، يعني غير راحوا الدراري للمسيد عاودت نضت ليها. هاي اللي كيما راكم تشوفوا. بعد يعني ما راني نفتت فيها. شوفوا كيفاش جاتني وحليتها كامل هكا الوريقات تاوعي هكا كيما راكم تشوفوا. وهنا راني نفتت فيها وراني نوزن فيها باش يعني يجوا ماليها يدوها. كنت يعني سبقت درت الكمية الاولى، يعني داوها ماليها الحمد لله. وهذه الكمية الثانية هاي اللي كيما راكم تشوفوا كيفاش جاتني بزاف مليحة وهايله. كيما قلت لكم يعني ما تقيدوش بالنوعيه تاع السميد. شوفوا كيفاش جات صفرة الله يبارك، جات بزاف بزاف مليحة. كيما قلت لكم يعني ما تقيدوش بالنوعيه تاع السميد تاعكم هكايا. هاي ليك يعني راني نوريها لكم بكل صدق ومصداقيه كما يقولوا. كما قلت لكم يعني درتها على الطريقة تاعي انا القديمة، ما ضفت لها حتى اضافات، ما درت لها لا خل لا حتى حاجة، يعني اي طريقه راح تنجحوا بها. كما قلت لكم يعني النوعية تاع السميد ثاني تلعب الدور، ويعني ماشي النوع لازم تكون النوعية الغالية ولا هذيك النوعية الخاصة ولا اي نوعية راح تنجحوا فيها. هنايا بعد ما كملتها كامل راني وزنتها كامل كل يعني هكا كيما راكم تشوفوا. اللي درت فيها كيلو درت فيها، واللي كيما هادو ما درت فيهم زوج كيلو. يعني باش ما نظلش، باش يعني ما نظلش ندير كل كيلو وحده، خيرت هاد الطريقة خير، درت كل زوج كيلو هكا وحدها. وهنا ثاني درت كل كيلو هكا وحدهم. نقول لهم لما ليهم بصحتكم، ان شاء الله يا ربي تدعوا لنا دعوة خير، وان شاء الله يا ربي يعطينا صحتنا ان شاء الله. ونقول لكم ان شاء الله مولودكم مبروكه وعواشركم مبروكه ان شاء الله. ان شاء الله تاكلوها بالصحة والهنا، وربي يجازيكم كل خير ان شاء الله. وهنا يعني بعد ما كملتها كامل راني درتها هكايا، كانت قعدت لي يعني الكمية، بقات لي شوية كمية ثاني دوك نزيد نكملها يعني معاكم هكا، نكملها يعني نكملها هكا كيما راكم تشوفوا. هاي ديك الكمية اللي قعدت لي دوك نزيد نكملها ثم ونحطها باش دوك شوية هكا يجوا ماليهم ثاني يدوهم العشية ولا كامل يجوا يدوهم كيما راكم تشوفوا. هذا هو la vidéo تاعنا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo. اذا عجبكم la vidéo ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة وتدعموني. عطيت لكم بعض الافكار، اللي حبت تخدم على روحها، واللي حبت يعني دير مشروع، اللي حبت دير لدارها، كل وحده وحره في نفسها. ان شاء الله كما قلت لكم تعجبكم. اذا عجبكم la vidéo ما تنساوش تبارطاجوه معايا. اتهلاو في رواحكم.